لم شمل أبو نايف وأم نايف، قالت له اسمع مني وخلينا نهج، نهج من هالبلد هجرة، رح بعلك الدهبات وشقفة أرض للطريق أجرة، بتروح على ألمانيا وبتبعت علي ومن غير شر عهالبلد مالنا جاي. ببلاد الأجانب عايشين كل أولاد خيي، لأي مطرح التم بهالشنتيان المشقشق والقلابية. قال له أبو نايف خير إن شاء الله، زبطي للأمور، عقولتك حاجة بهالبلد عايش ومقهور. وبعد 6 شهور زلاغيط أم نايف عبت الحارة، يا أبو نايف يا أبو نايف هات البشارة، زبطت سفرتك يا أبو نايف، واوعى اوعى تكون متردد وخايف، شد حالك شد حالك رح ضبلك دوا السكري والضغط وتين هبول وكم حبة لوز تقرط انقرط. بس مثل ما وصيتك تم تذكر، تم تذكر بيناتنا ذكريات، ولا تشرب المنكر وتتمازح مع العجيات. احفظ لغة الأجانب وخفف الروحات والجيات، واوعى اوعى يلعبوا بعقلك شوية بنيات. قال له حاضر، ولك حاضر تكرمي مثل ما بديك، ليش أنا فيني عيش إذا ما كنت حديك. انطلق عمك أبو نايف، وبعد مرمطة شهرين مشي وعذاب عالطريق، وصل أبو نايف ع ألمانيا بحجم بطريق. وبعد فترة، بعد فترة صار مع أبو نايف خط جوال، اتنشنش وتغير معه الحال. شاف البنات الزغاليل الشقر، أو شاف العيون الزرقاء والخضر، نسي عيون أم نايف صغار الصفر، ونسي الشقا والتعتير والفقر. دقت له أم نايف وقالت له يا أبو نايف يا أبو نايف افتح فيديو لشوفك، سامعة هيصة كأنك مكتر ضيوفك. قال لها شو تفضلتي؟ صوتي بلا صورة ما عاد يمشي حاله، الهاتف بألمانيا قديم، كاميرا ماله ماله. يا أبو نايف افتح فيديو وحاجة مسرحيات، لمين عم تشوبش وتبعت تحيات؟ عمك أبو نايف عيمينه وعيساره شقر ألمانيات، وبقل والله والله كنت أسمع بجمالكم يا الأجنباويات. يا أبو نايف افتح فيديو وحاجة بقى تخبي، ترى بلش الفار يلعب بعبي. صاح صوت أبو نايف وقال له أم نايف يا أم نايف سكري الهاتف وحلي عن ربي، إلا عما كيف كنت عايش معك يا دبي. اسمعي مني هالكلمتين بالألماني، وحاجي عاملي حالك كتير فهماني. Schöne Mädchen deine Mann meine Kopf، إيش أنا غشيم لأعمل لك لم قمل؟ ولك أنا غشيم لأعمل لك لم قمل؟ يكتر خار الله الفرق بيناتنا الشمل. إيش قد في فرق بين القمل والنحل العمى بعيونك انت وولادك، عهالسواد وعهالنسل. بهالعمر بهالعمر عملتي معي هالمليحة، اطلعي عشكلك بالمراية يا قبيحة. والله ريحة الأجنباويات غير ريحة، يقطع عمرك انت وخياتك فطيم ومديحة. يا صاحبي شعلت النار براس ام نايف وقالت له باطل، عالبعد صار قلبك قوي ومو خايف، ولك عم تسبني بالأجنباوي يا أبو نايف. جايتك والله والله اللي فرجي عليك ماركة لأوروبا، رح امسكك إذا بأمريكا بتتخبى. ولك محلك تعرف طباعي وتتربى، بتتذكر لمن جبتك من لبنان من حضن وحدة بتحبها. وانطلقت ام نايف مشي مشي، وصلت لمقدونيا بالبر، وكل هالطريق عم تسبسب وترعد وتجتر. والله لرجعك راعي عالنعجات والكر، ولك اخ من ايدي يا ابو نايف من وين رح تفر؟ جايتك. الجزء الاول، انتظروا الجزء الثاني، وصول ام نايف الى المانيا. شاعر البادية عدنان زعيم.